السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo تاع اليوم تكون على الموديل هذا تاع الكريستال، نخدموه كيف كيف. بلا ما نطول عليكم، تبعوا la vidéo حتى الاخر باش تفهموا très bien طريقة صنعه. المهم يعني اللون وكلش على حسب الذوق نتاعكم، على حسب الاختيار تاعكم. هيا نبداو. هاوليك الموديل البنات، الموديل هذا يهبل، خاصة كي ديري له les couleurs اللي يخرجوا على la tenue تاعك ولا la couleur اللي حبيتيها. انا اليوم عندي في الروج مع ال doré. هاوليك البنات، هنا نسحقوا الكريستال يكون كبير شويه، يعني على حسب الكريستال اللي حبيتي ثاني انتي تروحي اللي يبيع وتخيري. انا البنات درت la vidéo وحدها و la voix وحدها parce que ولادي مع العياط وكما تسمعوا العجب. المهم هنايا درت الخيط 0.25 وثاني ال fermoir. اذا درتو في ال doré، يعني ال cristal doré، ولا ديروه في ال fermoir يكون doré ولا برونز. اذا درتو في ال argent، هكا les couleurs رايحين ال argent، ديروا fermoir تاع فضه ولا argent ولا، يعني هذا على حسب la couleur اللي درتوها. voilà، هم ليك les fermoirs اللي خيرت les fermoirs XD، يعني اللي ما يتبدلوش la couleur. هنا جبت الخيط تاعي ومع المساك هكا يقولوا له. voilà، دوكا نخليكم تشوفوا الطريقه البنات بلا ما نطول عليكم. والخيط ثاني قيسوا على حسب اليد، لازم تزيدوا شويه، زيدوا يعني اذا تقدروا تزيدوا النص هكاك، النص من القيس اللي درتوه هكا باش ما تطيحوش en panne، ما ينقص لكمش. واسمو هنايا، هنا خيرت ال fond blanc، دوكا نروح نبدل نديرو noir هكا باش تفهموا، باش يبان لكم الخيط والطريقه bien bien. نخليكم تشوفوا البنات. هنايا نرفدو الخيط تاعنا ومع المساك، يعني الطريقة سهلة البنات تساعدكم دقيقة. يعني خدمنا déjà هذا الموديل كيف كيف، خدمناه كيف كيف. دوكا ندخلو الخيط في زوج، ندخلوهم في ال fermoir. هنا نديرو العقدة، ما يتبان normalement يتبان. هنا نحكموه مع plan de travail هكا باش ما يتحركش ويساعدنا في الخدمة، باش ما يتحركش. voilà، هنا شوفوا من الجهة اليسرى نحطو 3 الكريستال صغار، الجهة الأخرى نديرو تاع الكريستال الكبيرة الحمراء. voilà، راهي تبان normalement c'est clair. دوكا نربطو هاد، نديرو ال croisement بوحدة صغيرة. هنا البنات les couleurs ديرو كيما حبيتو، يعني تقدروا ديروا ال mélange، تقدروا كل وحده والذوق نتاعها. انا درت ال rouge بال doré، يعني les couleurs اللي يمشوا بزاف. بعد نروحو العكس البنات، وين درنا ال doré نديرو حبة cristal rouge، وين درنا وحدة حمراء نديرو في الصفر. voilà، هنا ال doré هذا على بالكم صغير صغير وما يبانش مليح. voilà، ومن بعد نروحو ثاني نكروازيهم بوحدة doré هكا. Voilà، هكذا نكملو، نخليكم تتبعوا البنات. ها voilà البنات، كملنا الموديل. دوكا نروحو نسيو كيفاش نغلقو ال bracelet تاعنا. هنا déjà ال collier درتو خلاص، تما السلسلة درتو déjà، درتها déjà. دوكا كي كملنا ال bracelet نروح ندير les boucles وتشوفوا الموديل في la photo. يعني البنات روحوا الانستغرام تاعي، اذا ما عندكمش راني حطيت لكم la page تحتها، تشوفوا كاع les modèles اللي نديرهم. كاينين اللي ما نقدرش نحطهم في اليوتيوب، ماشي ما نقدرش والله يا البنات، تعبلكم واحد قال لي راني نسوفري مع ولادي، كي نروح ندير فيديو يبداو العياط، الخبيط، يبكي وليدي الصغير يبكي. donc نسيي ال maximum كيفاش نحط لكم كامل les modèles اللي درتهم، نحط لكم des vidéos. normalement راني درت لكم déjà، شوفوا برك les vidéos اللي فاتوا. هنايا راني نغلق في الموديل، راني نسيي كيفاش ندوبلي la sécurité. هنايا كيما قلت لكم البنات، نتوما ثاني اذا عندكم موديل ولا حبيتو تشوفوا كيفاش يخدموا ولا ابعثوا لي في الانستغرام ولا في الانستغرام. bon، الانستغرام اللي نمشي به بزاف، بعثوا لي في الانستغرام نسيي كيفاش ندير لكم فيديو عليه. Bon، نخليكم البنات، هذه هي la vidéo تاع اليوم. هنا ما تزيروش بزاف بزاف sinon يتقطع لكم الخيط، يعني الخيط solide ولكن اذا كنتي قوية عليه تما راكي تغلبيه هكا. تهلاو لي في رواحتكم، ما تنساوليش ال j'aime والتعليق شباب البنات، تعيشوا هكا باش parce que عندي les vidéos راهم نقصوا بزاف المشاهدات، ما على باليش علاش، بالك ما رانيش نحط دايما. المهم j'aime la vidéo والتعليق هكا. تهلاو لي في رواحتكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، à la vidéo prochaine ان شاء الله، bisous.